سلام كورات تعزبتنا إذا مدب كم يكنيهم حنا أنيهم سلام كنيهم كنت كنا تسفاي قبر أما لما أنت لما مساو كنا أكثر حد عليها زلهم إجرنا يدورها أو أبا كنصار هنا نوع المسرح زلينا نجارات كا chicken بعده إبريل أورجانيك زيتي شاو ليش تشغلتي سعادة شغلتي حنتي سالري حنتي نوح سالري ليش تجنجبل حنتي قوة المطعمي كمان استحواوسة كوراريما بربرة صليم أوزرا بحاجة استحنقوة الزخاء استحواوسة قمامي الزخاء قرب كمان مالجة قرب قبر الليل المطعمي الزخاء إيطاليان بارسلي قرب الزخاء سيلانترو قرب هجي الزغل زرعهم بحاجة جرة كتوحنا أماشن تحينه مارنيت جرة تقبري أبغى ممكن أطوينا بحاجة هنا مساعد صنعهم كان كمامات أبغى أماشن كتوحنا أبغى أماشن كتوحنا سعادة شغلتي نشتغل شغلتي سالري كمان جنجبل يابو كابتها أوكي بغالي كي بس هاي كابتها كول كي بس هاي زين ها حاسيب هي تاجرنا شوكة قبل الليل زيتي دحر قبل الليل دحر زيتي دحر يمس تطحنه أو حوسة قرب مايكا متان كطحن قرب مايكا قبل اللي متان كطحن دقنا هاد أخذ خناتنا أجرنا تحنا ندالوا تعمل كذا شلون جي تشكن كندالوا إنا تشكن خمسة قربت جلست مس قربت يجبر جلست كقربت يوصل جاءنا قل قربت خمسة إذا أجرنا ملوك كايبت بس جيرنا هنصحبه زقلله يفهم بس جيرنا chicken جيرنا إيدي صعب قال بغلي لي سحب الكازي ولا مس قربات مقبارون من ما يبلني قل أنا كوت أصل الدلو قرباتي إيه طعمت أنتي أجري نايدورها أجري صار هنا لوني أو أوبن جرنا طعمت أنتي chicken نايدورها أورجانيك دوا زبالة أجارو ليش زبالة أجر جفافون سبوا البتاع جرنا قلت جزء زيت وسط
أو أبنأتو تبلا فالإسراح كان دا سرحك تبسل بقى تعمل صحكات كم نايدك سروح مزلا أبكزها صرحة يتعن كل نجا يا أجري بين الجزء أبينا بعدنا أبغون توابلنا يصرحه أجد كين كومات تبدي آخر مثلني تبدأهم كون زيتي أي كور كلها زيتي هنشخ جور الله زيتي جر الله له كحوا وسقت زيتي تعم تصبق هنا هجي أبزي كمان من دا أناكو أبزي أفكرني أبزي كمان اللي خندا بركو chicken دي أجيره بركو بطعمي بدي زي وسط ولا طعم كأني طعم همز زغنة مبي نهلا نطعنا نامت زبالت بعد الناس انتي كم زجبرنا مثل نفلطة أو كذانا نطعنا نامت زبالت زي تبوي بطعمي لا ديرنا بدي هنا يتوسدني جس طرفه بالعلق سسولي بالعلق سسولي طعم صبوي جينا خيبة سلخلا أفنا ما يملينا أجيت يا أوفن كلها 350 أزلا 450 قبراي I mean 400 قبراي 400 degree كيرا يالله تو جيت زيرا ده chicken كأتواي 45 minutes زي هنا نقدفها 45 minutes توصل لها تبسل 45 minutes صب golden كون هجي نتصبى يا بحده كاتشكن مسأتنا أنا يا جخن رياينا بحده هين أنا أخذت كفت بركاها ننتب أيوة رجعت نصبو غسيلة جبنا وصاين يا حو فتاين نقرب إلى حجي صح طعم تصبق غسيله نحجي طعم كانوا خطأن كوينة طعم الطعم كوينة كانوا تصبق غسيله ጊዜ የተወሰደኝ አምዛዝራ አሁንማ በጣም ጊዜ የተወሰደኝ ቀላል ጥዑም ما كبرت تعذبتنا زمدة لتيالو ما أنتم صاحم كوينة كسر حزر دانو هو كم تزرعهم ما كوينة chicken كم زيات مسر
እግርና ይደርሆ ቺክን ኣብ ኦቨን فتيكم ما تكونوا خاء تصفى يقبر أما كالي جزيء بخالد حستوس كامل راخب سلامن كسانتن تعنا معهم سسنايو لايك كومنت سبسكرايب أكتر السعو سسناي معهم